On est ici pour célébrer la finale de l'Orange Esports Champions saison 3 entre les deux meilleures équipes parmi les 8 équipes qui ont participé à la Ligue. هاد سيزون ما كانش بحال لي زوتر سيزون اللي فاتو اليوم زعما ما بقيناش توب 1 بزاف كيف لي سبور اي سبور ما يمكنش تبقى توب 1 ديما حيتاش تخلي الدراري يعرفوا لي لاكون اللي عندهم وباش نستعدوا ونكونوا زعما في المستوى المره الجايه حنايا سانسيت اون فاير وربحنا لا تروزيام سيزون تاع اورانج تشامبيونز كانت لا كومبيتيسيون صعيبه ولكن غراس نو زيفور قدرنا نربحو Vous rapprochez de l'essentiel. Orange.